صباح الخير، ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا من الفيديو اللي فات قوي. يعني بقالي كتير ما نزلتش فيديوهات. يعني ككسل لا مبالاة كده جاتلي صراحة من ناحية القناة. بس النهاردة قررت ان انا ارجع لكم في فيديو كده بسيط ولذيذ وصغير مفهوش يعني تفاصيل كتير. انا كنت بره ورجعت، دخلت السوق. يا جماعة لقيت قنبلة ليفت وانفجرت في السوق. فانا طبعا من عشاق الليفت واكيد في ناس كتير زيي. فجبت عديت وكده وسألت لقيتهم بيبيعوا 3 ب10. فقلت اروح كده، انا بصراحة طول الشتاء منين ما بلاقي لفت في السوق بروح وبخلل لان احنا بنعشقه. فروحت كده جبت 3 كيلو، التلاتة عندنا في السوق عندنا ب10. واول حاجة بجيب اللفت كده زي ما هو بشنطته وبقوم حاطاه في الحوض وفاتحة عليه الحنفية. ساعة ما باجيبه كده على طول باقوم حاطاه في الحوض وفاتحة عليه الحنفية علشان اغسله كويس جدا من اي بقى طينة مكان الارض، من اي تراب، من اي حاجة ممكن تكون ايه ماسكة فيه. بس بمسك لفتاية لفتاية كده على ايدي. طبعا انا مش عارفة امسك كويس عشان انا ماسكة التليفون بايدي التانية. ابتدي ان انا اغسلها تحت المية كويس قوي وادعكها علشان اي تراب او اي حاجة تبقى ايه لازقة فيها تطلع. عايزة اقول لكم كمان ان انا مخليه عندي فرشة سنان قديمة كده موجودة عندي في المطبخ، بنضف بيها بقى اللفت، انضف بيها بطاطا، بنضف بيها بطاطس لو هسلقها، لان احيانا في بعض الخضروات بيبقى فيها طينة بمكان الارض الزراعية. ما بتطلعش غير بالدعك بالفرشة. فدايما اعتمدي ان انت تخلي عندك فرشة السنان دي في الحوض. هنا خلاص بعد ما غسلته جبته هنا وحطيته في طبق علشان ابدأ ان انا اقطعه. بصوا انا جايبه هنا الليفت بوريكم ان هو مقاسات في الكبير وفي الصغير. هي اللفه كلها او الرابطه كلها بتبقى ايه على بعضها. بس لو انتي هتنقي الافضل ان انتي تنقي اللفتايه الصغيره، بتبقى احسن كتير من الكبيره. وما بتاخدش كمان وقت معاكي في التخليل وبتبقى احلى في الطعم من اللفتايه الكبيره. هنا جبت طبق تاني علشان هبتدي بقى ان انا اخرط اللفت معاكم ونقطعه ونجهزه قبل التخليل. بصوا يا جماعة انا هنا خلاص بدأت ان انا اقطع اللفت. اول حاجة بتمسكيها وتشيلي العروش اللي تحت دي، بتقطعيها على 2 او على 3 على حسب. وبتجيبي اللفتاية بقى من فوق تبتدي تنضفيها من اي حاجة فيها بقى اللي هي الراس بتاعة اللفت من فوق دي، بتبتدي ان انتي تقطعيها بسكينة وترميها. واي بقى زيادات موجودة في اللفت مكان الارض الزراعية، اي حاجة موجودة بتنضفيها كويس جدا بحيث ان اللفتاية تبقى جاهزة معاكي على التخليل ومفيش اي حاجة فيها لازقة في القشرة بتاعتها. يعني بتجيبي اللفتاية وتقطعي العروش بتاعتها. العروش دي عايزة اقولك بيبقى طعمها حلو جدا في التخليل، بتبقى كمان اطعم من اللفت نفسه. انا بموت في العروش دي واكيد في ناس كتير زيي. عادي بتجيبيها تقطعيها على ايديكي كده اهوت وتنضفي اللفتاية كويس جدا تبقى جاهزة معاكي على التقطيع. بس بتبقى معاكي اللفتاية بالشكل ده كده حلوة قوي وبتبقى تمام. وبتبقى نظيفة بقى ما بتبقاش فيها اي حاجة مكان الارض. بعد كده ببتدي ان انا احط بقى اللفت تاني في الطبق. آه، يعني انا مش هغسله تاني، يعني خلاص يعتبر ان انا مش هغسله غير بعد لما اقطعه كله دلوقتي. طبعا في ناس هتقولك انت استكفيتي بالغسلة الاولانية دي. لا طبعا يا جماعة، انا بعد ما اقطعه دلوقتي هرجعه تاني في نفس الطبق واحطه تحت الحنفية وابتدي ان انا اغسله مرة كمان كويس جدا بعد المرحلة دي. طب ليه بغسله تاني او ليه هغسله تاني زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي؟ علشان احيانا بيبقى فيه في العروش دي يا شباب طينة تبقى محتاجة انها تدعك كمان بعد ما نقطعها، مش بس وهي ايه لسه جايبينه من بره. لا، بنبقى محتاجين العروش اللي انا بقطعها دي ان احنا نغسلها واحدة واحدة وتبقى المية نظيفة علشان نخلل واحنا مطمنين ان اللفت مفيهوش اي حاجة خالص. عايزة اقول لكم ما خدوش مني وقت، انا مش عايزة اسرع الفيديو، بس ال3 كيلو دول ما خدوش مني وقت. على طول في نص ساعة كنت قطعت وخللت وعملت محلول التخليل وكل حاجة.
بصوا هنا خلاص كنت قطعته ورجعت تاني وحطيته في الطبق تحت الحنفية علشان اغسله مرة اخيرة كويس جدا. وخلاص هبقى ضامنة التخليل بتاعه هيبقى نظيف ومفيهوش اي تراب خالص. بصوا هنا يا جماعة العروش اللي انا بوريها لكم دي دلوقتي بقول لكم ان احنا لازم نحطها تحت المية، بحيث لو في اي حاجة في العروش دي نفسها من طينة او تراب او اي حاجة مكان الارض تطلع معاكي بمنتهى البساطة. انا هنا هغسله مرة تانية وارجع لكم بقى تاني علشان نقطعه. بصوا يا شباب هنا خلاص كنا قطعناه كنا غسلناه بقى نضيف جدا وزي الفل. هبتدي بقى ان انا اقطعه. بقطعه على ايه؟ في ناس بتقطعه على ايديها عادي، لكن انا بحب اقطعه على القطاعة بتاعة الخضروات. بجيبها كده وببتدي اجيب اللفتاية لو كبيرة بقطعها على 4 كأني بقطع بطاطساية. بجيب كل ربع لوحده وابتدي اعمله بقى صوابع كأني بعمل بطاطس بالظبط. بس اهم حاجة وانتي بتقطعي اللفت ما تقطعيش الصوابع رفيعة علشان ما يتهريش منك في مية التخليل. بتقطعيها ايه متوسطة، لا هي عريضة قوي ولا رفيعة قوي، زي ما انتوا شايفين كده. بصوا السمك ده مناسب جدا في التخليل. سيام بقى كان لفت كان جزر كان خيار كانت اي حاجة بتخلليها، دايما حاولي ان انت تخلي الحجم بتاعها مناسب، لا عريض قوي ولا رفيع قوي، علشان يبقى التخليل مظبوط. بس بتقطعي الكمية كلها بقى على الوضع ده. لو اللفتاية كبيرة بتجيبيها تقطعيها على 4، بتجيبي كل ربع وتخرطيه زي البطاطس كده. طب لو صغيرة بقطعها على 2 بس، وببتدي نقطع كل بردك ربع او كل نص صوابع عريضة. بصوا انا هنا بكتفي باللون بتاع اللفت نفسه ان هو يدي للفتاية لون بامبا. لكن طبعا لو انتي حابة، انا كنت الاول بحط بنجر بس بقالي فترة بخلي اللفت من غير بنجر، بكتفي بس باللون بتاع اللفت نفسه بيبقى لونه بينك فاتح كده وجميل. لكن لو حابة طبعا ان انتي تحطي عليه بنجر انتي وذوقك يعني. بس هو كده كده اللفت حتى لو ما حطيتيش عليه بنجر بياخد لون من اللفت نفسه، بياخد لون من نفسه، بيبقى لونه كده بينك فاتح وجميل قوي. لفت الايام دي كتران جدا في السوق. انا عايزه اقول لكم انا بعد ما بعمل 3 دول بجيب تاني واعمل فطبعا لو عندك بطرمانات هاتي وخللي، حلو وبيفتح النفس على الاكل. ومفيش حد ما بيحبش اللفت يعني. ممكن الناس تبقى في ناس بتحب الجزر وناس لا، بس دايما لما بنيجي نشتري مخلل جاهز من بره تحسي ان احنا بننقي اللفت كده. فهتلاقيه دلوقتي بقى كتير جدا في السوق. انزلي بقى هاتي يلا واعمليه بنفس الطريقة دي، مش هياخد منك وقت خالص وهتحبيه قوي. انا هنا كنت قطعت الكمية كلها خلاص ما خدتش مني وقت. ما تيجي تخليه قطعيه على القطاعة هيبقى اسهل معاكي كتير، مش هياخد منك وقت وممكن تعملي 10 كيلو في وقت بسيط جدا. بس المرحلة اللي بعد كده اهم مرحلة، هنبتدي نعمل بقى محلول التخليل. طب الليفت ده انا هخليه في بطرمانات طبعا بلاستيك. انت لو عندك بطرمانات ازاز يا سلام هيبقى تمام جدا. الازاز حلو قوي في التخليل وامن واحسن، بس البلاستيك لو موجود ما يضرش. البطرمانات دي دايما انا مخللاها مخلياها بخلل فيها المخللات وكده. كنت جيت من فتره سيحت فيها زبده وجيت اغسلها بميه مغليه فباقي يعني اتعوجت من تحت كده، بس طبعا ما رميتهاش. قلت مش هسيبك برضو لازم انا اخلي فيه. بس بجيب البطرمان بغسله وببتدي اعبي بقى اللفت بتاعي كويس جدا كده في البطرمان لحد ايه يعني قبل الغطا كده بشويه. ما تكبسيش البطرمان بالمخلل، ما تكبسوش باللفت، خليه مهوي كده من فوق عشان احنا هنقلبه في ميته لما نبقى ايه نحط عليه محلول التخليل. بس انا عبيت اول بطرمان كده، هما ال3 دول عملوا معايا بطرمان ونص. هتشوفوا دلوقتي البطرمان التاني وانا بعبيه. بس وما بكتمش بقى البطرمان للاخر، بسيب فيه جزء مهوي كده.
هنا البطرمان التاني بعبيه هو بالظبط الكمية عملت معايا بطرمان ونص. طبعا لو عندك بطرمان كبير هيشيل ال3 كلهم يا سلام، يبقى اسهل طبعا. لكن انا مش عندي صراحة بطرمان كبير، فعملوا معايا بالظبط 3 كيلو بطرمان ونص. زي ما اتفقنا ما بنكبس البطرمان للاخر، بنسيب كده جزء علشان نقدر ان احنا نقلب المخلل في البطرمان. بس كده دلوقتي بقى نبتدي نعمل محلول التخليل. بصوا يا جماعه، انا بجيب لتر ميه، بعاير لتر ميه وبغليه على النار او في الكاتل، وبعدين بسيبه يبرد. او لو عندك ميه من الفلتر مفلتره تمام، هتاخدي منها لتر. لتر الميه ده انا بحط عليه شباب 3 معالق من الملح او 3 معالق ونص. يعني انا بعد ما بحط 3 معالق من الملح ببتدي ان انا ادوق الميه، لو حسيت ان الملح مظبوط تمام، ما حسيتش انه مظبوط بحط نص معلقه ملح. يبقى اللتر ميه اقصى حاجه تحطي عليه 3 معالق ونص ملح. بعد كده بحط معلقه من السكر وربع كوبايه من الخل. يبقى لتر ميه مفلتره او مغليه ومتبرده عليه 3 معالق ونص من الملح ومعلقه من السكر وربع كوبايه من الخل. تبتدي بقى ان انت تقلبي الملح والسكر كويس جدا في قلب الميه. قلبي بقى كويس جدا علشان نبتدي نعبي البطرمانات بتاعتنا. ده دوت المقدار المناسب جدا في تخليل اللفت. لتر ميه، 3 معالق ملح او 3 معالق ونص ملح ومعلقه سكر وربع كوبايه من الخل. طبعا بتزود حسب الكميه. بس بعد كده ابتدي ان انا بقى اعبي البطرمانات بتاعتي بالايه، بمحلول التخليل ده. بعبي البطرمان برضو، بس ما بملهوش ميه للاخر، ما بعومش البطرمان، لا باجي قبل البطرمان كده او قبل الفوهه بتاعه البطرمان سوري يا جماعه. وببتدي ان انا خلاص اوقف ميه، بسيب برضو مساحه كده وفراغ علشان اقدر ان انا اقلب البطرمان من وقت للتاني. هنا خلاص كنت عبيت البطرمان الاولاني، هنعبي بقى البطرمان التاني علشان نقفلهم ونسيبهم. هيقعد معايا قد ايه يا رضوى المخلل دوت على ما يتخلل ويبقى تمام؟ هيقعد معاكي من 4 ل5 ايام. تبتدي تفتحي عليه وتاكلي منه عادي جدا من 4 ل5 ايام. هقولك تاني، هنحط لتر ميه مفلتره. يعني ايه مفلتره؟ يعني ميه من الفلتر. لو مفيش، لتر ميه مغليه وهبرده، هحط عليه 3 معالق ونص كبار من الملح ومعلقه من السكر وربع كوبايه من الخل، وابتدي اقلب واعبي البطرمانات واسيبها من 4 ل5 ايام. جربي اللفت بالطريقه دي مش هتندمي ابدا، وهتعتمديها مدى الحياه. عايزه اقول لكم انا صورت الفيديو ده بعد ما اللفت خلاص اتعمل واكلنا منه يا جماعه، تحفه والله العظيم تحفه. وان شاء الله باذن الله ناويه ان انا اجيب واخلل تاني. بس هنسيب بقى البطرمانات زي كده على الرخامه، هتشيليها في المطبخ، مش هنفتح عليها قبل 4 ايام. بس جربي بقى الفيديو التخليل اللفت بالطريقه دي هيعجبك جدا. وهتتبسطي منه وهتكرريه على طول. اهم بقى حاجه ما تنسيش تدعميني بلايك وتشتركي في القناه وتفعلي الجرس وتعملي كل الحاجات علشان يوصلك الفيديوهات اللي انا بنزلها. بحبكم جدا واشوفكم الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.